متجر فريق الوداد الرياضي، طاقي لي شي ودادي pur هنايا، شي ثلاثة يكون ما عندهمش، انا مستعد انني نشري لهم ثلاثة الكيطمات ديال الوداد الرياضي الاصليين هما المتجر. طاقي لي شي واحد لانه محتاج وانا غنشريها ان شاء الله ويكون خير. جاي كما كتعرفوا سبق لنا اننا زرنا store ديال فريق الرجاء الرياضي، دابا جينا store ديال فريق الوداد الرياضي اللي خاصو شي حاجة، داكشي تبارك الله اللي زوين. شحال من واحد ان الحلم ديالو يلبس قميص فريق الوداد الرياضي. تفرج السي وليد. ها الشرطة اللي عجبوني. وليد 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 اش تشوف اش اللابس هذا. طالع خاصك انت والو واري واري. صافي والو. سولني لا بنتي عامر. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة لانتوري سبور. كما شفنا مع فريق سبورتيك اكاديمي فوت store ديال الرجاء، دابا جينا حاليا وشفنا store ديال فريق الوداد الرياضي. شحال من واحد انه كيحمل القميص ديال الوداد الرياضي.